قسما بالله العظيم لو المصريين ما عايزين ما هقعد ثانية في المكان ده ثانية. انت قاعد بتعمل ايه؟ لا عارف تحملها من كنائس ولا مساجد ولا عارف تأمن كمان. انت قاعد بتعمل ايه؟ انت فاشل. انت ليه مش قادر تقتنع انك فاشل؟ لا عارف تحميها من ارهاب ولا حكومتك الوسخة عارفة تحميها من بلطجية. وعشان اثبت لك اني ما بقتش حاسة بأمان هثبت لك دلوقتي حالا هحلق شعري وهضيع كل معالم الانثى اللي فيا وهسترجع. اثبت لك تاني ازاي انك فاشل؟ انت لو مش فاشل ما كنتش رفعت الدعم عن كل الفئات. انت لو مش فاشل ما كنتش عومت الجنيه. انت لو مش فاشل كنت قدرت تسيطر على غلاء التجار. انت فاشل اما تدوس فينا بالبطيء انا حاسه انك ناقص تلم الهواء في ازاز وتبيعه. مش هنخاف يا سيسي من اللحظه مش دي. هنطاطي خلاص انا كرهت الصوت الواطي. يا رب يا رب يا رب انت علي بالغضب. يا رب يا رب انت علي بالغضب. ارحل يا فاشل من ساعه ما مسكت البلد وهي في انهيار وهي في ضياع.